التحديق في عاصفة رعدية فوق بحر الشمال. ألقي نظرة على ذلك. لا يعجبني هذا. يضرب محرك توربيني حديث بأكثر من 1,000,000 فولت. الطائرة لا تستجيب، ساعديني على السحب. يمكن قيادة طائرة من دون بوصلة ومن دون لاسلكي. استغاثة، صعقنا البرق ونواجه صعوبات في التحكم. لكن لا يمكنك قيادة طائرة من دون تحكم فعال. لكن لا يستطيع المحققون معرفة كيف تسبب البرق بجعل الطائرة تعمل بهذه الطريقة. انظروا إلى ذلك، تحاول الرافعات جعل المقدمة تهبط بدلا من أن ترتفع. لا لا، إننا نهوي. إنها 6:45 مساء. تحلق رحلة لوغان إير 6780 فوق بحر الشمال بالقرب من اسكتلندا. اطلب رحلة على ارتفاع 3350 مترا رجاء. نطلب الانخفاض حتى 3350 مترا. إلى 6780 انخفضوا حتى 3350 مترا. قطعت الطائرة أكثر من نصف المسافة خلال رحلة مدتها 65 دقيقة. يعيش معظم الركاب على جزر شاتلاند. هل انتهيت؟ أجل، شكرا. سأخذ هذه. يعود الكثيرون إلى ديارهم من التسوق في أبردين. الكابتن من ذوي الخبرة، فلديه أكثر من 5000 ساعة طيران، وهو الطيار الذي يحلق الليلة. اجتياز مستوى 4600 متر. تراقب الضابط الأول الأدوات وتتولى جميع الاتصالات. تباطؤ حتى مستوى 4600 متر في نظام الهبوط الآلي، المدرج 2-7. لديها أكثر من 1000 ساعة طيران. إنهم يسافرون شمالا من أبردين اسكتلندا إلى سامبرا في جزر شاتلاند، وهو أرخبيل بعيد معرض لعوامل الشتاء وحتى للأعاصير. إلى لوغان إير 6780. إن هوائي إيتس في سومبورغ قد صعق بالبرق وبالتالي لا يعمل النظام. سأعلمكما بكل جديد. حسنا، شكرا على التحديث. عانينا الكثير من هذا حتى الآن هذا الشتاء. إيتس أو الخدمة الآلية لمعلومات المطار تزود الطيارين ببث مستمر بالمعلومات الضرورية. لماذا لا تضبطين إيتس بأي حال؟ سومبورغ معلومات تانجو، الرياح 290 عند 3-4، سرعتها 87. الرؤية أعتقد أنه لم يتعطل كل شيء. سرعتها 87 وسيكون الهبوط صعبا بعض الشيء. تهب الرياح في مطار سامبرو بسرعة تصل إلى 47 عقدة و87 كيلومترا في الساعة. سيواجه الطاقم رياحا عاتية قوية أثناء الهبوط. يريد القبطان أن يكون مستعدا لأي طقس غير متوقع يواجهه. لننتبه في حال حدوث ضربة صاعقة. أعلم. حسنا، أجل. إضاءة الأداة بالكامل في حال فقدنا الرؤية، المشاعل إلى جانبك، ومفتاح قص رافع الطوارئ فوقنا. أي أسئلة؟ لا أسئلة. إلى لوغان إير 6780. تطير متوجهة نحو 355. تحديثات حالة الطقس من سومبورغ، مستوى الرؤية 3300 الآن، أمطار وثلوج معتدلة، المدرج مبتل. 355 إلى 6780. اطلعت على الطقس أيضا. سأبطئها إلى 205. علم. يجهز الطاقم الطائرة للمطبات الجوية الآتية. فلنطلب منهم وضع الأحزمة. ستة 26 كيلومترا من المطار. تنعطف الرحلة 6780 لاقترابها النهائي من المدرج. ألقي نظرة على ذلك. لا يعجبني هذا. تزداد الأحوال الجوية سوءا عند نهاية المدرج. لوغان إير 6780. هناك خلية عاصفة كبيرة على الرادار أمام المدرج. إلى 6780. علم، أطلعني على التطورات. يفكر الطيران في خياراتهما.
ما مقدار الوقود الباقي لدينا؟ 2500 كيلوغرام. هل تريد العودة؟ فلننعطف ونحاول مرة أخرى. لوغانير 67-80 سنستدير ونتحول إلى 180 في الوقت الحالي. إلى 67-80 مفهوم. ابقيا على 2000. بينما يستدير الطيران لمحاولة هبوط أخرى. لا لا، سأتولى التحكم. لكن هناك مشكلة ما. لا تزال الضوابط ثقيلة جدا. الطائرة لا تستجيب. استغاثة، صعقنا البرق ونواجه صعوبات في التحكم. الرجاء إفراغ المجال الجوي. إلى 67-80 علم. ما عدد الأشخاص وكمية الوقود الباقي على متن الطائرة؟ 33 شخصا على الطائرة. 2500 كيلوغرام من الوقود. علم. جميع الخيارات متاحة. أتريدان الهبوط أم التحويل؟ من دون معرفة ما مشكلة الطائرة، إنها تقاومني. من الخطورة جدا محاولة الهبوط وسط عاصفة في المطار. يجب أن نعود إلى أبردين، فالطقس أفضل. أوافق. يقع مطار أبردين على بعد 300 كيلومتر. فلنحاول الارتفاع إلى 4000. 67-80 سنعود إلى أبردين. هناك مشكلة، لا أستطيع جعل الطائرة ترتفع. ماذا عن جانبك؟ إنها ثقيلة. القطع لا يعمل. أخيرا يحظى الطاقم باستراحة صغيرة. الارتفاع آخذ في الازدياد. استمري في ذلك. إن الطائرة ترتفع ولكن ليس بالسرعة الكافية. الروافع ربما تتضرر. في دقيقتين بالكاد ارتفعت الطائرة 600 متر. تخشى الضابط الأول أن تكون الصاعقة قد عطلت أدواتهم. أبردين 67-80. ما هو ارتفاعنا؟ أراكما تقتربان من 1200 متر. لكن يحصل المراقب على القراءات نفسها التي حصل عليها الطاقم بالضبط. إننا لن نتحرك بسرعة. اسحبي. كدت أعيدها إلى أقصى حد. وبعدئذ يحدث ما لا يمكن تصوره. لا، هيا هيا. إننا نهوي. تهوي الرحلة 67-80 من دون سيطرة نحو بحر الشمال. إلى 67-80. 3800 الآن. 3600 الآن. 3400. يتصارع الطيران مع أدوات التحكم في القيادة بينما تتسارع الطائرة نحو الماء بسرعة 560 كيلومترا في الساعة. إنكما تنخفضان. 600 متر. 550 مترا. 450 مترا. إنكما تنخفضان. لا شيء يعمل. هيا اسحبي اسحبي اسحبي. الطائرة على بعد أقل من 10 ثواني من الاصطدام. 1100. السرعة السرعة. في محاولة أخيرة لإنقاذ الطائرة يزيد القبطان من قوة المحرك. إننا نرتفع. إن زيادة القوة قد تزيد من كمية تدفق الهواء فوق الأجنحة وتعطي المزيد من الرفع للسماح للطائرة بالارتفاع. تجنب الطيران وقوع كارثة قريبة، لكنهما الآن بحاجة إلى إعادة طائرتهما إلى أبردين بأمان. مستوى تحليق 7300 متر. إلى 67-80 علم. تسلقا، ارتفعا وابقيا عند ارتفاع 7300 متر. يعمل التحكم على نحو أفضل. سيداتي وسادتي، الكابتن يتحدث. لدينا بعض مشاكل التحكم في الطيران. كل شيء تحت السيطرة الآن. سنهبط في أبردين خلال 15 دقيقة، ويرجى توقع رؤية بعض خدمات الطوارئ على الأرض عندما نهبط. لا حاجة للذعر، إنها مجرد إجراء احترازي معتاد. شكرا لكم.
فلنطر مباشرة نحو الاقتراب ونهبط بهذه الطائرة على الأرض في أسرع وقت ممكن. طيرا لوغانير 6780 في طريقهما النهائي إلى مطار أبردين. أبردين 6780 مثبت على الإحداثيات المدرج 16. بعدم معرفة الأجهزة التي يمكنهما الوثوق بها يهيئ الطيران الطائرة بعناية للهبوط. القلاب 35. القلاب 35. يبدو التحكم طبيعيا. بعدما تجنبا الكارثة مرتين فإن تركيزهما الوحيد هو الهبوط بالطائرة بأمان على الأرض. 31. تبدو السرعة جيدة. تقرير الارتفاع. المدرج على مرمى البصر، أكملي. حسناً، 90 كيلومتراً في الساعة. إيقاف الدفع العكسي. تحققت. كان الهبوط سلساً في أبردين. كنت سعيدة جداً لأننا هبطنا على الأرض. سعيد لكوني على أرض صلبة. أنا أيضاً. انفجرت في البكاء. كان ارتياحاً على الأرجح أكثر من أي شيء. ربما القليل من الصدمة أيضاً. الأمر متروك للمحققين في فرع التحقيق في الحوادث الجوية لمعرفة الخطأ الذي حدث. بسرعة كبيرة جرى استرداد بيانات الرحلة ومسجلات صوت قمرة القيادة من ساب 2000. عمل رائع. دعونا نأمل أن نتمكن من تقديم بعض الإجابات. نتمنى ذلك. يبدو أنها في حالة جيدة. أجل، على نحو غريب. يحتاج المحققان إلى تأكيد تقرير الطاقم عن ضربة صاعقة، إضافة إلى رواية المضيفة عن رؤية كرة من الضوء تمر عبر المقصورة. البرق الكروي هو ظاهرة نادرة وغير مفهومة، معروف عنها أنها تسبق ضربات البرق داخل الطائرات. هل أنت مستعد؟ يختبر AAIB تحكم طيران الطائرة لمعرفة إن كانت تعمل. حسناً، تفقد سطح التوجيه. تبدو جيدة. ماذا عن الرافعات؟ أجل، تعمل الرافعات أيضاً. تفقدنا كل شيء. المحققون في حيرة من أمرهم، ما دامت الطائرة تعمل على نحو صحيح فلماذا أصبح من الصعب السيطرة عليها بعد الصاعقة؟ قابل محققو AAIB طياري الرحلة 6780. ماذا حدث بعدما ضرب البرق الطائرة؟ بعدما ضرب البرق انفصل التيار الآلي. توليت التحكم. وبعد ذلك؟ ثم هوينا على نحو حاد. واستمرت مشاكل التحكم. لا شيء يعمل. هيا اسحبي اسحبي. السرعة السرعة. لم نتمكن من السيطرة على الطائرة إلا بعد زيادة الطاقة. أيمكننا أن نستمع؟ أجل. محتاران من رواية الطاقم عن الحادث على متن الرحلة 6780 يلجأ المحققان إلى مسجل صوت قمرة القيادة للحصول على إجابات. أرض أبردين 6780. التدحرج على واسكي لموقف الركن 7. هذا كل ما هو مسجل؟ لن يساعدنا كثيرا الآن. سجل تسجيل قمرة القيادة اللحظات الحرجة للرحلة. إنها نكسة كبيرة للتحقيق. اكتشفنا أن مسجل صوت قمرة القيادة الذي يستمر 30 دقيقة فقط قد جرى استبداله بأحداث لاحقة، لذلك لم يكن هناك سجل لمحادثات الطاقم وكيفية تفاعلهم معا. لذا علينا أن نبحث في مكان آخر عن المعلومات.
حسنا، هذا ما نعرفه حتى الآن. ضرب البرق وانفصل الطيار الآلي وكان لديهما مشاكل في التحكم. بعدها هوت الطائرة على نحو حاد. حسنا، فلنراجع البيانات. هل سيوفر مسجل البيانات الإجابات التي يحتاجون إليها لحل هذه القضية؟ توقف، هذا هو المكان الذي ضرب فيه البرق على ارتفاع 600 متر. صحيح، وبعد ذلك في الدقيقتين ونصف الدقيقة التالية هناك ارتفاع بطيء غير مستو إلى ارتفاع 1200 متر، ثم هنالك منحدر شديد الانحدار لمدة 20 ثانية باتجاه بحر الشمال، أي 2900 متر في الدقيقة. صدم المحققان بمدى اقتراب الرحلة من وقوع كارثة كاملة. كانا على بعد 7 ثوان من السقوط في البحر قبل أن يتمكنا أخيرا من الارتفاع إلى 340 مترا. ماذا كان الطيران يفعلان ليوقفا الانخفاض؟ انظر إلى بيانات عمود التحكم. بعدما ضرب البرق مباشرة سحب الطاقم عمود التحكم مجددا لرفع المقدمة. انظر إلى الخط، إنهم يواجهون صعوبة في دفع تلك الطائرة للارتفاع. اكتشف المحققان أمرا محيرا. انظر إلى ذلك، تحاول الرافعات أن تجعل المقدمة تهوي بدلا من أن ترتفع. بعد الضربة الصاعقة كانت بعض القوة غير المعروفة تجابه مدخلات الطيارين في كل من عمود التحكم وتقليم الميل. هناك مشكلة ما، لا أستطيع جعل الطائرة ترتفع. ماذا عن جانبك؟ إنها ثقيلة والقطع لا يعمل أيضا. قال الطاقم إن البرق ضرب وانفصل الطيار الآلي، ثم بعدها واجه مشاكل في التحكم. صحيح. هل يمكننا إلقاء نظرة على بيانات الطيار الآلي؟ أخيرا يقترب الفريق من الإجابة. تشير كل الأدلة التي أشرنا إليها إلى أن الطيار الآلي ظل يعمل. عانى من مشاكل في التحكم، فضبطا الطيار الآلي على إبقاء الطائرة على ارتفاع 600 متر. صحيح، وكلما حاول الطيران دفع الطائرة للصعود كان الطيار الآلي يتدخل ويعيد الطائرة إلى الأسفل. العودة إلى الارتفاع المعين له. اكتشف المحققان أنه بعد البرق كان الطيران يلعبان شد الحبل مع الطائرة. لا أستطيع جعل الطائرة ترتفع. ماذا عن جانبك؟ إنها ثقيلة. تواصل AAIB مع كابتن الرحلة 6780 لفهم سبب اعتقاده أن الطيار الآلي مفصول بينما لم يحدث ذلك. ساب 340. حسنا، شكرا. قال إنه يفترض أن البرق سيفصل الطيار الآلي. في معظم الطائرات إذا تدخل الطيار في التحكم وحاول تطبيق قوة ضد الطيار الآلي فإن الطيار الآلي مصمم للانفصال. كان الطيار الآلي يحاول إبقاء الطائرة على ارتفاع 600 متر على الرغم من كل محاولات الطاقم للارتفاع. مكتوب هنا إن تطبيق قوة إبطال على العمود لن يتسبب في انفصال الطيار الآلي. في ساب 2000 لن ينفصل الطيار الآلي عند تطبيق القوة على أعمدة التحكم. هناك المزيد. الضغط على مفاتيح الميل الرئيسية ليس له أيضا أي تأثير في التسبب بفصل الطيار الآلي. فوجئ الفريق باكتشاف عدم وجود قوة تفصل الطيار الآلي في ساب 2000. هناك مشكلة ما، لا أستطيع جعل الطائرة ترتفع. سرعان ما يكتشف المحققون أن ساب 2000 فريد في نوعه. انظر إلى ذلك، إنها إحدى الطائرات القليلة الموجودة التي لا يمكن تعطيل الطيار الآلي عليها. كل طائرة فيها وظيفة تعطيل الطيار الآلي باستثناء ساب 2000. لا يزال لا يفسر سبب عدم معرفة الطاقم أن الطيار الآلي كان يعمل طوال الوقت تقريبا. ألن يكون هناك نوع من المؤشرات في قمرة القيادة؟ أجل، سأريك. انظر هنا. عندما يجري توصيل الطيار الآلي ستظهر AP خضراء. حسنا، كيف تبدو لوحة التحكم عندما يتوقف الطيار الآلي؟ على هذا النحو.
عندما لا يكون التيار الآلي متصلا سيكون AP أبيض، ولكن الحرفين AP أخضران. هذا كل شيء؟ هذا كل شيء. إنه يتحول من اللون الأخضر إلى الأبيض. يعتقد فريق التحقيق أن المؤشر البصري للطيار الآلي ربما كان صغيرا جدا بحيث لا يستطيع الطيران رؤيته، وهما يكافحان للسيطرة على الطائرة. كانت هناك تحذيرات سمعية بالتأكيد. أجل هنا مكتوب: كان جهاز الكمبيوتر الخاص بالطائرة سيصدر رنينا تحذيريا. حتى إذا فوت الطيران المؤشرات المرئية للطيار الآلي فإن الرنين التحذيري كان سينبههما عندما ضبط تقليم الميل. لم يقل الكابتن أي شيء عن سماع أي رنين. صحيح. إذن ما الذي يحدث؟ إلى 67-80 3800 الآن. لا شيء يعمل. هيا. فلماذا تجاهل طيران رحلة 67-80 جميع التحذيرات التي تخبرهما أن الطيار الآلي يتحكم؟ علم فريق التحقيق أنه بعد ضربة صاعقة لم يتذكر طاقم الرحلة سماع تحذيرات مسموعة تفيد بأن الطيار الآلي كان يعمل، وأنه من المقرر أن يحافظ على ارتفاع 600 متر. ضرب البرق الطائرة، ولمدة 2.5 دقيقة كافح الطاقم مع أدوات التحكم لجعل الطائرة ترتفع. صحيح. كانا مشتتين جدا بسبب ذلك، وفشلا في معرفة ما يحدث بالفعل. هل يمكن أن يكون التوتر قد أثر في تصورهما للموقف؟ يبدو التحكم ثقيلا حقا. لكن إذا كان الطيران يعانيان من نفق معرفي، فكيف تمكنا من استعادة السيطرة على الطائرة؟ حسنا، انظر إلى هذا. يكتشف فريق التحقيق اكتشافا أخيرا مرعبا. السبب الوحيد الذي جعل الطيار الآلي يتوقف عن العمل هو بسبب خلل عشوائي في نظام الكمبيوتر الخاص بالطائرة. سبب انقطاع الاتصال هو فقدان مؤقت للبيانات في كمبيوتر بيانات الطيران، ونعلم أن هذه إحدى الحالات التي قد تؤدي إلى قطع اتصال الطيار الآلي، وهذا ما تسبب في قطع الاتصال في هذه الحالة. يعتقد فريق التحقيق أنهم فهموا أخيرا سبب الحادث المروع على متن رحلة لوغانير 67-80. أثناء التحليق وهربا من عاصفة سيئة في المطار. علم. سننتظر حتى تنتهي العاصفة. أصيب الطاقم بالذهول والارتباك بسبب صاعقة البرق. في لحظة التوتر الشديد اعتقد القبطان أن الطيار الآلي قد توقف. توليت التحكم. بينما لم يحدث ذلك. عند الدخول في شد الحبل مع الطائرة يتغلب نفق الإدراك. هناك مشكلة ما. لا أستطيع جعل الطائرة ترتفع. ماذا عن جانبك؟ لم يسمع الطيران اللذان يعانيان من التوتر الشديد التحذيرات الصوتية التي تخبرهما أن الطيار الآلي لا يزال يعمل. إنها ثقيلة، والقطع لا يعمل أيضا. الضربة النهائية هي نظام طيار آلي فريد في نوعه من دون قوة لتعطيله. لا. هيا. إننا نهوي. لو لم يحدث خطأ مفاجئ في جزء من الثانية في نظام الكمبيوتر، ولولا الجهود الحثيثة للطاقم، السرعة السرعة، لكانت الرحلة 67-80 ستصطدم ببحر الشمال بسرعة 610 كيلومترات في الساعة. يوصي التقرير النهائي بالكثير من تغييرات السلامة في نظام الطيار الآلي. بالنسبة إلى المحققين فإن دروس لوغانير 67-80 تتجاوز هذه المأساة القريبة. يمكننا التقدم في تثقيف العاملين البشريين بشأن كيفية عمل النظام. علينا أن ندرك في النهاية أنهم سيتصرفون بشكل غريزي، ولا سيما عندما يكونون تحت الضغط. هذا هو التحدي الحقيقي لمستقبل الأنظمة الآلية.